بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم. اللهم إني أحدو إليك في هذه الحياة الدنيا. أشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأشهد أن محمدًا عبدك ورسولك. فلا تكلني إلا نفسي، فإنك إن تكلني إلا نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير، وإني لا آسك برحمتك فاجعل لي إن ندك أحدا توفيه إلا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.